This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya Aliyu ya Wafi ya Ghaniyu ya Malik ya Hafiyu ya Radhi ya Zakiyu ya Badi ya Qawiyu ya Wali. أظهر الجميل يا من ستر القوي يا من لم يأخذ بالجريرة يا من لم يهتك السيد يا عديم يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا واسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى. يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة. يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم الأبرار يا مقيل الأثرات يا ساتر الأورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماهي السيئات يا شديد النقمات. اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر
یا مطهر یا منور یا میسر یا مبشر یا منذر یا مقدم یا مؤخر. یا رب بیت الحرام یا رب شهر الحرام یا رب البلد الحرام یا رب الركن والمقام یا رب المشعر الحرام یا رب المسجد یا رب المسجد الحرام یا رب الحل والحرام یا رب النور والظلام یا رب التحیة والسلام یا رب القدرة في الأمان. أحكم الحاكمين يا عادل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفى الشافعين يا أكرم الأكرمين. يا إماد من لا إماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا هرز من لا هرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسم.
من یا راحم من استرحم یا غافر من استغفر یا ناصر من استنصر یا حافظ من استحفظ یا مکرم من استکرم یا مرشد من استرشد یا سریخ من استصرخ یا معین من استعان یا مغیث من استغاث. سبحانك یا